يعطيكم العافية يا شباب. اليوم درسنا عن الكوندنساتور لصف البكالوريا قسم أول فرنسي. راح نشوف بهذا الدرس شو هن الأوبجكتيف الأساسيات. أول شي définir un condensateur، بدنا نتعرف شو هو الكوندنساتور. décrire la charge d'un condensateur، décrire la décharge. طبعا الشارج والديشارج هن دو فينومين. بخضم هالدرس بدنا نتعرف شو هو الكوندنساتور، شو يعني شارج، شو يعني ديشارج. définir la caractéristique d'un condensateur اللي اسمها capacité C. Comment on calcule la valeur de la capacité dans le cas d'un condensateur plein، هو نوع من أنواع الكوندنساتور. رح نحكي شوي باختصار عن tension de claquage، عن الإنرجي emmagasinée par un condensateur lorsqu'il est chargé. وطبعا رح نشوف comment on détermine la capacité équivalente d'une association de plusieurs condensateurs soit en série soit en dérivation. وبيبقى آخر هدف اللي هو comment on visualise la charge، يعني الفينومين اللي حكيت عنه فوق charge والديشارج لكوندنساتور comment on le visualise à l'aide d'un oscilloscope. طبعا هذا تبقى بنعمله بالمختبر. بس بالمبدأ بدنا نتعرف على الكوندنساتور، شو هن الفينومين المرتبطين فيه وشو الخصائص له. بداية خلينا نعمل introduction. Le condensateur, c'est un dipôle électrique permettant d'accumuler des charges électriques et par suite d'emmagasiner une énergie potentielle électrique qui sera utilisée ultérieurement et dans des domaines différents. Par exemple, نحن الراديو لما نيجي نرجلج على إذاعة معينة بدنا نسمعها، الرجلاج أو الكرسور اللي كنا عم نستخدمه هو بقلب السيركوي إلكترونيك لإله الكومبورت كوندنساتور بيحتوي على كوندنساتور. كسمبول بالسيركوي وبالإكزرسيس والأبليكاسيون رح نعتمد هذا السمبول. طبعا يمكن قسم منكم يقول لي بيشبه شوي البطارية، بس المفارقة واضحة بتصور إنه بالسمبول هاد دو تيري، خلينا لحد هلا نسميهم تيري أو هالشخطين، إني بقياس بعضهم، بينما بالبطارية لا، كانت البول بوزيتيف للجنراتور هي الأعلى. طبعا هذا كسمبول، هذا السمبول المعتمد بمنهجنا للكوندنساتور. أما هون بالصورة عم نشوف الكوندنساتور بطبيعته بالحقيقة. يعني اليوم أنا إذا بفك ريموت أو تليفون أو ما بعرف أي سيركوي إلكترونيك لأي جهاز بالبيت، بلاقي مثل هاي الأجسام، هودي هني دي كوندنساتور ريال. بس إنه بالمبدأ خلينا نقول نتعرف عليه كخطوة أولى، هو بيساعد على تخزين الشحنات الكهربائية وبالتالي اللي بيؤدي لتخزين طاقة كهربائية. Donc il permet d'accumuler les charges électriques et par suite il emmagasine une énergie appelée énergie potentielle électrique. بعطي example شوي من وحي المناسبة، إنه مثلا بطارية التليفون لما توصلها على الشارج تكون عم تعبي، هاي الانرجي الكتريك اوكي، فيما بعد انت بتستخدمها لما تفك التليفون عن الشارج وتظهر والتليفون بايدك عم تستخدمه تصور تحكي اللي بدك اياه، انت عم تستفيد من هالطاقة اللي هي ديجا ستوكي ou bien déjà emmagasinée. Donc, par définition, le condensateur est un dipôle formé de deux plaques، هودي اللي قلت عنهم تيوري هن حقيقة صفائح بلاك conductrices يعني بيمرقوا كهرباء أو نسميهم armature placées d'une manière qu'elle soit face à face، يعني وجها لوجه. Et ces deux plaques sont séparées par du vide، بيكون في بيناتهم فراغ، بيكون في بيناتهم هواء، بيكون في بيناتهم بلاستيك، بيكون في بيناتهم سيراميك. المهم أي مادة عازلة sont séparées par un isolant أو بنقول له كمان ديإلكتريك. يعني إذا بشوف هون بهالريبريزنتاسيون هاي بلاك، هاي البلاك الثانية، هذا الأنغري هون هو بيكون العازل، يا إما فيد يا إما لير يا إما أي إيزولون تاني للكهرباء، على سبيل المثال بلاستيك وبيان سيراميك، أو أمرار بيكون un papier ورقة imprégné مبللة بمواد كيميائية، بس الهدف إنه
بكل الحالات على اختلاف الأنواع الشرط المطلوب إنه c'est un isolant. وهودي الدو بلاك إذا بعمل له سامبوليزاسيون هاي بلاك خلينا نقول A أو بنقول لها أرماتور A، هاي أرماتور B، هيدا الإيزولون. وطبعا هودي البلاكات لتقدر تخليه يقوم بوظيفته إنه يخزن شحنات كهربائية وطاقة كهربائية، طبيعي بده يكون له فيل دو كونكسيون تقدر توصله على سورس دو تونسيون tel que un générateur par exemple. فهودي الدو فيل كوندكتور أو دو فيل دو كونكسيون هودي السمبول لإلهم بالشي اللي بدنا نعتمده نحن برسمتنا وبأعمالنا. أول شي رح روح على premier phénomène qui peut être subi par un condensateur, c'est le phénomène de la charge، عملية شحن أو تعبئة الكوندنساتور. طبيعة الحال لأقدر أشحن الكوندنساتور il faut être relié à une source de tension ou bien tout simplement à un générateur tel qu'il est indiqué dans le circuit. هون الفولتمتر il sert à mesurer أو c'est-à-dire à mesurer la tension au borne du condensateur، ومن خلال الفولتمتر بقدر أشوف كيف عم تتطور التنسيون في حال كان بده من خلال إنه l'indication du voltmètre varie d'un instant à l'autre. الجالفانومتر باختصار هو c'est un micro-ampèremètre، هو ampèremètre mais qui est très sensible aux faibles intensités. يعني c'est un micro-ampèremètre qui nous aide à détecter حتى les faibles intensités. يعني قد ما يكون كورون ضعيف كالفانومتر بيساعد على رصده بفعل الدقة العالية اللي بيتمكن. لنفترض نحن أو بيتمكن منها، لنفترض نحن t 0 égale 0 on ferme l'interrupteur K. طبعا كأوبسرفاسيون قبل ما أفوت بتحليل الشيء اللي بده يصير رح شوف شو صار. Tout d'abord le galvanomètre ou bien l'ampèremètre indique le passage d'un courant à partir de l'affichage d'une intensité de valeur maximale. هلا يمكن تقولوا شو عرفنا ماكسيمال، لأنه أنا رح راقب مع الوقت شو اللي عم يصير. لأنه الجالفانومتر عطى فالور بار اكزومبل خليني أقول 0.2 أمبير وبلش يعطي فالورات بشكل يعني تنازلي 0.2 0.15 0.1 0.05 0.02 0.01 0. يعني بلش من فالور. كيف عرفتوا ماكسيمال؟ لأنه الفالور اللي بلش فيها t equal 0 لحظة الفيرمتور للكا بلش يتدنى بشكل تدريجي لفترة وجيزة. بعد مرور فترة زمنية لقيت إنه الجالفانومتر عنديك 0 c'est-à-dire بعد فترة صغيرة aucun courant ne traverse le circuit. بالمقابل في انسترومون تاني نحن عم نستخدمه بالسيركوي اللي هو الفولتمتر، نحن بنعرف إنه كيف صار à mesurer التنسيون. بالتوازي بالوقت اللي الجالفانومتر لحظة تسكير الكا بلش يعطي فالور للكورون qui diminue au cours du temps. شفنا الفولتمتر au début il indique une valeur égale à 0 volt au borne du condensateur et la valeur de la tension au borne du condensateur commence à augmenter progressivement vis-à-vis à la diminution de l'intensité. يعني بالوقت اللي كانت الانتنسيتي مبلشة ماكسيمال وعم تتدنى تنسيون بلشت نول وعم تعلى لمرحلة بالوقت اللي صار الكورون زيرو شفت التنسيون au borne du condensateur atteint une valeur maximale وستوب ووقفنا. الملاحظة إنه هالفالور maximale de la tension au borne du condensateur on a vu qu'elle est égale à la tension E ou bien à la force électromotrice E du générateur. يعني par exemple إذا الجنراتور فيه 12 فولت à t égale 0 سكرنا الانتركتور بلش كورون الجالفانومتر يعطي فالور للكورون وهالفالور بلش يتدنى بشكل تدريجي وبالمقابل عم يتصاعد مقابله لفالور indiqué par le voltmètre بلش 0 بلش يعلى لحد ما صار E. par exemple ال E 12 فولت بلش 0 1 2 4 6 8 10 12 وبلحظتها لما يكون الجالفانومتر عطى 0 والفولتمتر عطى تنسيون ماكسيمال إيجال à E. Dans ce cas, on dit que le condensateur est complètement chargé. فول على الآخر مثل وضعية بطارية التليفون إنه الشارج بس تصير البطارية 100% بيقول لك مثلا بليز
امبلاج أو شيل الشارج، يعني شيل الشارج لأنه خلص فولت، يعني بتعطاك إشارة إنه صار بهاللحظة الشارج وجوده وقلة وجوده مثل بعض لأنه البطارية فولت ما عادش فيها تستقبل زيت. هلا عمليا إذا بدي أروح أعمل انتربريتاسيون أناليتيك لهالشي للأوبسرفاسيون، رح نفكر نطبق الوا ديفيتي دي تونسيون اون سيري، لأنه واضح إن بالسيركوي عندي اون سيري جنراتور وكوندكتور اوميك ار كوندنساتور. طبعا هلا مش كثير رح ركز على الكوندكتور اوميك، بمعنى إنه دوره هون يصير بروتيجي خلينا نقول لو جنراتور. طبعا دابري للوا ديفيتي اليو للجنراتور ايجال يو ار بلس يو سي. إذا برجع للي حكيته فوق بالانتربريتاسيون au début يعني à t égale 0 à la fermeture du l'interrupteur K قلنا الفولتمتر indique 0 يعني اليو سي صفر. إذا بيجي بحطها هون بيطلع إنه au début كل التنسيون للجنراتور رايحة باليو ار، يعني صار فيني أحط E اللي هي اليو للجنراتور إيجال يو ار. دابري للوا دوم يو ار إيجال ار فوا إي، يعني إي إيجال يو على ار، يعني E إيجال يو ار واليو ار إيجال ار فوا اي. ليش حطينا 0 نسبة لطون ايجال 0 يعني ار فوا اي 0، دونك اي 0 ايجال جران او على ار. هذا اللي الفالور اللي كان انديكي tout d'abord par le galvanomètre à t égale 0 c'est-à-dire à la fermeture du l'interrupteur K. بعد فترة وجيزة بعد مرور وقت معين après un certain temps قلنا الاي صارت صفر والاي سي صارت ماكسيمال. شو اللي خلاني اتاكد انه الاي سي صارت ماكسيمال ايجال ا او؟ هلا الفولتمتر بالاكسبيرينس عطى فالور فيني اقول طلعت على الاكران شفتها قد الايه نقطة على الصف. اذا بدي برهن هالشيء كمان برجع للوالد ديفيتي، بس بدي انتبه انه بعد ما صار الكورون صفر يو ار لابري للودوم ار فايز بتصير هي صفر، يعني صارت كل الاي جي رايحة بالاي سي، وبالتالي تصير كل الاي سي اللي هي ايجال اي جي هي صارت ايجال ار. يعني بداية كانت كل التنسيون الجنراتور رايحة بالكوندكتور اومي، وبالتالي كان الكورون ماكسيمال. بلش يتضاعف الكورون لحد ما سفر وسفرت معه اليو ار. بالمقابل كانت عم تنمى اليو بالكوندنساتور لحد ما انه لما الكورون صار صفر صارت كل الفولتاج تبع الجنراتور رايح كليا بقلب الكوندنساتور. هذا اللي بيبرر انه لا valeur maximale de la tension à bord du condensateur nécessairement doit être égale à la tension délivrée par le générateur اللي هي هون représentée par E lettre majuscule قصدنا فيها الفورس électromotrice، واللي هي طبعا c'est une tension qui s'exprime dans le système international en volt. طيب هلا بعد ما عبى هالكوندنساتور شي طبيعي وقلنا صار عنده فولتاج قد الجنراتور، وبالتالي صار بيلعب دور جنراتور اون اوبوزيسيون، يعني صار بطارية في بقلبه فولتاج قد البطارية اللي كانت عم تشحنه اللي هي هون. بطبيعة الحال هون البلاك الكوندنساتور رح تصير بلس مثل هاي، البلاك بي هون لأن هودي أساسا كانوا ناتر يعني لا بلس ولا موان. بفعل ربط الموان على هاي الميلة طبعا الإكسيد إلكترون موجود على البول نيجاتيف رح يروح جزء منه على هيدي البلاك وتصير شارجي مثل نيجاتيف 1، مثل مبدأ الإلكتريزاسيون بار كونتاكت بيصيروا لي دو كور دو ميم سي. نفس الشيء من فوق الديفو دإلكترون نقص الإلكترونات الموجود على البلاك بوزيتيف رح كأنه يطلب مساعدة من هاي البلاك اللي هي ناتر. طبعا الناتر وضعه أفضل من المكسور، فكم إن المكسور على عدد إلكترونات معين فرح ينسحب جزء من الإلكترونات ويروحوا لهون. طبعا لا رح يقدروا يسكروا كل العجز فرح تضل هاي بلس، وهيدي بيكفي انها تخسر 1 او 2 الكترون لتصير كمان بلس لانه هي بالاساس ناتر. يكفيها يكون عندها ديفو دان سول الكترون لتصير شارجي بوزيتيف. فالA سورا بلس بوجه البلاك بوزيتيف دو جنراتور، والبي بتصير شارجي موان تشبها بالبلاك نيجاتيف دو جنراتور. يعني عمليا هي بلس بوجه البلس وموان بوجه الموان. بما انه اليو سي بتصير قد الاو صاروا دو جنراتور اون اوبوزيسيون ayant la même tension. هذا اللي بيبرر انه aucun courant ne traverse alors le circuit. عاد هيك بالنهاية سكر الكورون لأنه هذا قدر يتصدى بشكل تدريجي، وصل لمرحلة 100% قدر يتصدى للبطارية، ما عاد حدا قادر يفرض على التاني كورون. عاد هيك انعدم التيار الكهربائي بقلب
سيركوي. هلا لا ارجع استفيد من هالطاقة اللي تخزنت بالكوندنساتور، بدي شله من دربه الجنراتور، بعمل اليميناسيون دي جنراتور وبتركه فيس تو فيس او وجها لوجه مع الريزيستانس. وطبعا امبيرمتر وفولتمتر لشوف الايفولوسيون دو كورون اي دو لا تنسيون او بورون دو كوندنساتور. اللي شفناه لما شلنا البطارية وركبنا هيك سيركوي وجينا اتي ايجال زيرو اون فيرم الانترربتور كا، طبيعي لو فولتمتر تو دابور انديك اون فالور ماكسيمال اللي هي الاو اللي هي ديجا محصلينها بالشارج. والكورون عبر الامبيرمتر تاكدنا انه كمان عطى فالور قد الاي ماكسيمال كانت هونيك او على ار. هلا اللي بده يصير انه التنسيون ابارم دو كوندنساتور شفنا انه diminue progressivement et devient nul et parallèlement l'intensité du courant aussi diminue progressivement et s'annule après un certain temps. يعني l'intensité et la tension dans ce cas ou dans ce phénomène commencent d'une valeur maximale et diminuent pour atteindre une valeur nulle. Donc, lorsqu'on ferme le cas, les deux armatures chargées reliées ensemble tendent à se mettre en équilibre. هيدي صار عندها قلنا شارج بلس، هيدي عندها شارج موان، فبفعل الكونكسيون ولو كان في على الانترميديير في عندي كوندكتور اونيك وامبرمتر، بس عمليا يعتبروا هودي موصولين ولو بطريقه غير مباشره على بعض. وايد خلينا نقول ديكور اون كونتا بيحاولوا يعملوا اكليبر الكتريك كونه هالدو بلاك سون ايدونتيك من حيث نفس نوعيه المعدن ونفس المساحه، والكيو على الA قد الكيو على الB، بس الفرق انه الكيو A بوزيتيف والكيو B نيجاتيف. فبدهم يحاولوا يعملوا اكليبر الكتريك. وبما انه كيو A ايجال موان كيو B، يعني بما انه كيو A بلس والكيو B موان، بس كفالور ابسولي قد بعضهم، يعني كيو A ايجال موان كيو B بلا فالور ابسولي. فلا يقدروا يعملوا اكليبر الكتريك بدي اوصل انه بنهاية المطاف بنهاية الديشارج les plaques de condensateur reviennent neutres. شو يعني رجعوا ناتر؟ يعني ما عادش في ديفرنس دو بوتنسيال، يعني ما عادش في تنسيون الكتريك، فبصير يو سي صفر. بما انه الكورون بالنسبة لمنهجنا نحن في الثانوي هو وليد التنسيون الكتريك، يعني اي كورون ريزيل دون ديفرنس دو بوتنسيال، يعني ريزيل دون تنسيون، انعدام اي تنسيون بيؤدي لانعدام كورون. هيك وصلت الامور انه لانتنسيتي سانول الى تنسيون سانول. إذا بطبق الوضع الديفيتي بدي أقول أو ديبي يو ار بلس يو سي إيجال زيرو. يعني خلينا أقول يمكن هون بده يكون في إيجال يو جي، بس بما إنه ما في جنراتور حطينا مطرحه صفر. بالبداية إحنا بنعرف اليو سي قد الأو، يعني يو ار بلس أو إيجال زيرو، واليو ار أون أبليكون الوا دوم هي ار فوق إي زيرو بلس أو إيجال زيرو، يطلع الإي زيرو إيجال موان أو على ار. شو السينيفيكاسيون فيزيك للسيني موان هون؟ هاي السيني موان نحن هون الكورون عم يطلع من الآ لأنه هي صارت البلاك بوزيتيف، لأنه هو بده يلعب كأنه دور جنراتور، فطبيعي يتقلدوا، يعني يطيلع الكورون من البلس. إذا بروح لفينومين دو لا شارج، كان الكورون عم يفوت على الكوندنساتور من هون من الآ، يعني الكورون بالشارج كان entre de la plaque A. أما courant بالديشارج sort de la plaque A. Donc le courant du décharge et le courant du charge sont de sens opposés, d'où le signe moins qui résulte dans notre calcul. Et à la fin, بما انه اليو سي بتصير صفر، يعني يو ار بلس 0 ايجال 0، يعني يو ار ايجال 0، يعني ار فوق اي ايجال 0، يعني الاي ايجال 0. Donc I s'annule et la tension au bord du condensateur s'annule aussi. Conclusion. إذا بيجي بدي أدمج هالدو سيركوي تبع الشارج والديشارج، فيني ركب سيركوي ثالثة فيها كوميتاتور. بجيب كوندنساتور initialement neutre يعني فاضي. لشارجه قلنا il faut être relié à une source de tension ou bien à un générateur. يعني لازم أحط الكوميتاتور بالأول. بعد ما يعبي لأسمح له يفضي بدي أعمل إليميناسيون دي جنراتور، لأقدر أشيل جنراتور بقلب الكوميتاتور على الدو فبيفضي. فبالشارج لما أحطها على الآن بتكون هاي السيركوي افيكاس، بالديشارج لما احطها على الدو بتكون هاي السيركوي افيكاس. واللي رح لخص الدو فينومين بهالتابلو، في شارج في ديشارج. انا كنت عم راقب اليو سي والاي بالبداية وبالنهاية. هلا خليني اروح على الشارج.
بداية التنسيون عند الكوندنساتور صفر لأنه جايب وناتر. الكورون قلنا ببلش ماكسيمال من او على ار. هلا إذا كان عندي بدل ريزيستانس 2 اون سيري فبدي اروح اجيب ار ايكفالنت. نحن هون عم نحكي اون جنرال. بنهاية الشارج اليو سي لازم يكون عبى، يعني صار قد الاو تبع الجنراتور. الكورون بيسفر، لا يقولنا بده يسفر لأنه بصيروا دو جنراتور، كأنه الكوندنساتور المعبي صار كأنه بطارية مثل هيديك بقوتها وموصولين كأنه البلس على البلس والموع على الموع. فدو جنراتور en opposition et de même tension aucun courant ne traverse le circuit. فطبيعة الحال تأدي إنه الإي سن. هلا بالديشارج لما نكون قلبناه على الميل الثانية، طبيعي الكوندنساتور اللي حصله بنهاية الشارج بده يبلش منه بالديشارج. أما الكورون en valeur absolue هو او على ار، بس إذا بدي آخذ بعين الاعتبار مقارنة السنس للكورون مثل ما قلنا من شوي إنه الإي بالديشارج عكس الشارج، بحطها موان او على ار. وبالنهاية جسمه عم يفضي، بطارية وعم تفضى، لا بضل فيها تونسيون لا بتضل قادرة تعطي انتنسيتي. هذا اللي بيبرر بشكل منطقي l'annulation soit de la tension au borne du condensateur soit du courant débité par ce condensateur. لأنه لما يبطل في ديفرنس دو بوتنسيال يبطل قادر يعطي كورون إلكتريك. هلا بروح للكاركترستيك دي كوندنساتور. يعني عرفنا شو الديرولمون، كيف نعبي وكيف نفضي وكيف يعني كيف comment évolue soit la tension soit l'intensité. هلا بدي اروح شوي فوت على على خصائصه. et on va voir par quoi est caractérisé un condensateur. مثل ما الكوندكتور اوميك il est caractérisé par exemple par sa résistance R. مثل ما الجنراتور il est caractérisé par sa force électromotrice et sa résistance interne. مثل ما الريسبتور مثل اللامب مثل الموتور مثل الالكتروليزور هودي كلهم بنقول لهم ريسبتور sont caractérisés par la force contre-électromotrice FCEM ou résistance interne. Tout simplement, un condensateur est caractérisé par sa capacité C. هون عملنا سيركوي بسيطة، جبنا جنراتور دو كورون، يعني جنراتور وصلناه avec un condensateur و ampèremètre في interrupteur. والفولتمètre il est branché au borne, طبعا en dérivation au borne du condensateur pour nous permettre d'étudier l'évolution de la tension, et l'ampèremètre nous montre les valeurs du courant choisi. Par exemple, à t égale 0, الU كانت صفر لأنه فاضي الكوندنساتور. هون عم حاول راقب l'évolution de la quantité de charge Q. نحن اخدين بالسكوند انه الاي الكورون بيساوي Q sur T، يعني ال Q égale I fois T، يعني la charge Q et l'intensité du courant I sont proportionnelles. مثلا à T égale 0 ما في U وبالتالي ما في شارج. Après 5 secondes كانت صارت لنقول تنسيون 2 فولت، صارت الكونتيتي دو شارج 0.005 كولوم. ومثل على 10 عم نراقبها وعلى 15 ثانية وبعد 20 ثانية. باختصار رح نعمله هلا، رح نرسم الكيو en fonction de U. رح نحول التابلو هذا لجراف. بدي اجيب له شوف له الالير، جيب له الايكواسيون وشوف شو اليونيتي للبونت لهالكورب اللي بيطلع معنا وشو السينيفيكاسيون فيزيك لإله. يعني باختصار بدي احول الكيو لجراف en fonction de U وراقب الالير والايكواسيون والبونت. بيطلع معنا انه الكيو en fonction de U c'est une droite او ligne droite croissante et passant par l'origine. طبعا ماتيماتيكمون فونكسيون او ليكواسيون ماتيماتيك لهيك دروات هي y ايجال a fois x. هون مين الفاريابل على الاي هي الكيو، مين الفاريابل على الاكس هي اليو سي. دونك صار فيني اقول q ايجال a fois u او q ايجال k fois u، كونستانت fois u. الكا قصدي فيها البونت. اذا بعمل لها كالكول باخذ بوان بقسم لها الاي على الاكس ريلاتيف بتطلع 0.0025. يعني صارت الريلاسيون اللي هي Q égale K fois U فيني نحطها Q égale 0.0025 fois U. بما انه ال Q بالكولومب وال U بالفولت صارت اليونيتي لهيدي كولومب بار فولت بنسميها فراد، السمبول لإلها F. وهيدي البونت كسيغنيفيكاسيون فيزيك هي الكاباسيتي
قدرة أو سعة كوندنساتور. يعني مثل ما كنا نشوف بالوادون بالكوندكتور اوميك يو ايجال ار اي، البونت للكاركترستيك انتنسيتي تنسيون، يعني لما كنا نرسم يو ان فونكسيون دو اي نقول الرابور يو سور اي هو سي لا بونت والسينيفيكاسيون فيزيك هي الريزيستانس للكوندكتور اوميك. هون لما نرسم كيو ان فونكسيون دو اي الرابور Q sur U c'est une constante qui s'appelle la capacité C du condensateur et qui s'exprime en farad dans le système international. طبعا هون في شوية قيمتين من الوزن، الميكرو فراد دي اسمه 6 فراد، نانو فراد دي اسمه 9 والبيكو فراد دي اسمه 12. وبالتالي C égale Q sur U فيني اعتبرها هيدي الفورمول applicable Q égale C fois U U égale C sur Q C égale Q sur U. هلا بنروح لنشوف كيف فينا نحسب الكاباسيتي بطريقة أخرى غير إنه هي Q sur U أو دون مانيير ديريكت. طبعا من أنواع الكوندنساتور في شيء اسمه كوندنساتور بلان، هو كناية عن كوندنساتور qui a les plaques ou bien les armatures planes، يعني هن صفائح مسطحة باراليل على بعضهم مثل اللي شايفينه بالصورة. طبعا قلنا الكوندنساتور ممكن يختلفوا عن بعضهم أمرار بنوع الإيزولون، بيكون الفيد، بيكون لير، بيكون بلاستيك، بيكون سيراميك، بيكون أي شيء تاني. قلنا طبعا الشرط إنه يكون إيزولون. هلا في حال كان الكوندنساتور بلان مثل اللي بالرسم AR، يعني الإيزولون انتر البلاك هو الهواء أو خلينا نقول الفيد، فبار ديفينيسيون سي بتنحسب إبسيلون زيرو ضارب اس على. رح بلش بالأهون. شو المقصود بالإس؟ إس سي لا سيرفاس دي بلاك، طبعا لأنه البلاك ايدونتيك يعني عندهم سيرفاس موحدة، أو أقله هي بتكون السيرفاس اللي هن اون ريغار، يعني المساحة المشتركة بين الدو أرماتور. وطبعا كي سيكسبريم اون متر كاري دون لو سيستم انترناسيونال. E قصدنا فيها سي l'épaisseur دو ليزولون، يعني سماكة الإيزولون الموجود بين البلاكات، أو بمعنى آخر سي لا ديستانس كي سيبار لو دو أرماتور، طبعا كي سيكسبريم اون متر. والإبسيلون زيرو احنا سبق وقلنا بدرس الشون إلكتريك الكار كونستانت دو كولومب 9 fois 19 هي بتساوي 1 sur 4 بي إبسيلون زيرو، هي البيرميتيفيتي دو فيد ou bien دو لير، يعني قد ايه عنده قابلية ليمرق هواء، هي بتساوي 1 sur 36 بي fois 19. هلا في حال كنا عم نشتغل بكوندنساتور بغير الهواء او الفيد، يعني الايزولون له دي الكتريك او ايزولون اخر، فاللي بيختلف انه بدل الابسلون زيرو اللي هيدي سيفتي بنعتبرها للفيد او للهواء بتروح على ابسلون للمليو الجديد، بس المهم يكون ايزولون، فبتصير تقدير صغير على القاعدة سي بتساوي ابسلون ضارب اس على او. طبعا نحن امرار ممكن نواجه بالدونين اذا كنا عم نشتغل بكوندنساتور مش AR، يمكن يجي يعطيني الابسلون لهالايزولون لنقول السيراميك، يمكن يعطيني الابسلون جاهز بالدونين، فاذا طلب السي كل ما علي فعله انه اون رومبلاس شاك ترم بار سا. بس امرار لا بلاقيه عطيني ابسلون زيرو وابسلون ار، مع انه مش عم يشتغل بالكوندنساتور AR، بس عم بيعطيني بده اني ابسلون زيرو وابسلون ار. شو المقصود بالابسلون زيرو؟ ديجا فيو هلا حكينا فيه. شو المقصود بابسلون ار؟ بنقول لها ابسلون ريلاتيف بيرميتيفيتي ريلاتيف، هي الرابور بين الابسلون اللي بنكون عايزينها هون والابسلون زيرو. وبالتالي اذا برجع بعيد اذا اعطاني الابسلون مثل ما هي انا بغنى عن كل هالحكي تحت، بس اذا اعطاني الابسلون زيرو وابسلون ار فبيكفي اني اضرب ابسلون ار بابسلون زيرو بجيب هاي الابسلون اللي بدي. يعني انا اي كوندنساتور عنده ايزولون غير الهواء الابسلون اللي له هي ابسلون ار ضرب الابسلون للهواء او للفيد. طيب اذا بروح بحط مطرح هاي الابسلون هون ابسلون ار ضارب ابسلون زيرو بتصير ابسلون ار ضارب ابسلون زيرو ضارب اس على او. طيب ابسلون زيرو ضارب اس على او هي سي زيرو، فبوصل انه سي بتساوي ابسلون ضارب سي زيرو. ابسلون هون قصدنا فيها ابسلون ريلاتيف، يعني انا اليوم اذا بحط مطرح هاي الابسلون ابسلون ار
ضارب إبسلون 0 بتصير C بتساوي إبسلون R ضارب إبسلون 0 ضارب S على E. طب إبسلون 0 ضارب S على E هي C 0، فهون بتصير الريلاسيون هون بتصير إبسلون R. يعني هون بصير فينا بدنا نحط بدل السي لأي إيزولون غير غير الهواء أو الفيد، بتصير الريلاسيون إبسلون R ضارب سي 0. فإذا هذا باختصار طريقة تانية ou d'une manière directe comment on peut calculer la capacité d'un condensateur. منروح هلا لنشوف الانرجي emmagasinée اللي بيخزنها الكوندنساتور واللي قلنا عنها طبعا c'est une énergie électrique emmagasine. نحن وقت عبيناه طبعا قلنا بده هو بصير accumuler les charges électriques le plus بوج le plus واللي moins بوج le moins. رح حاول فضيه عبر لمبة حتى اقدر اشوف علي نو انه بالعين المجردة اذا فعلا عم يقدر يعطيني طاقة كهربائية، لانه نحن بنعرف اللامب او الامبول بنقول لها هون كمان انه elle a besoin de l'énergie électrique pour fonctionner، وبالتالي هاي l'énergie électrique à travers d'une lampe se transforme d'une grande partie en énergie rayonnante وبتضوي اللمبة وune partie en énergie thermique par effet Joule أو بصير في échauffement. هذا الشيء شايفينه بالبريد. وفعلا لما شرجنا الكوندنساتور عبر البطارية وجينا نفضيه عبر اللمبة مثل ما كان فيني فضيه عبر الريزيستانس، بس اللمبة لحتى اقدر اشوف العين المجردة وبسهولة. قالت la lampe fonctionne. Donc cette expérience montre que le condensateur emmagasine de l'énergie électrique durant la charge et restitue ensuite cette énergie، يعني redonne cette énergie بيرجع بيعطيها durant la décharge، كمان بيعطيها على شكل énergie électrique، ولكن اللمبة حولتها لإنرجي ريونانت يعني إنرجي لومينوز لضوء زائد إنرجي ثيرميك. هذا شيء آخر، بس بالمبدأ هو بيخزن الطاقة على شكل طاقة كهربائية وبنرجع نستعيدها منه أو نستعيدها منه بعملية الديشارج على شكل طاقة كهربائية. هلا فيما بعد هذا الديبول اللي حاطه بوجه الكوندنساتور ليفضي حسب هو لشو بيحولها. يمكن إذا حاطط مثل دينامو صغير بيحولها لإنرجي ميكانيك وجزء ترميك يعني بار إف جول. مش مهم لشو بتتحول بعدين، بس بالبداية هو عم يخزنها إلكتريكمون il se débarrasse وبيرجع بيتخلص منها أو بيرجع بيفضيها كمان إلكتريكمون. كيف بنحسبها؟ هي ان دمي ضرب الكاباسيتي اللي له سي بالفراد ضرب التنسيون او كاري، او بتساوي ان دمي كيو او كاري سور سي، او بتساوي ان دمي ضرب كيو ضرب يو. هلا بدنا عم نطيلعهم بيجي لهي الفورمولا الاساسيه. فيني احط مطرح السي كيو سور يو بتصير كيو فوا يو او كاري على يو، يعني بتصير كيو فوا يو. وفيني احط مطرح اليو او كاري سي كيو سور سي، وبالتالي اليو او كاري فيني احط مطرحها كيو او كاري على سي او كاري. سي او كاري بالدينوميناتور وفي سي فوق هون بتصير سي فوا كيو او كاري على سي او كاري بيبقى ان دمي فوا سي فوا كيو كاري اللي هي شايفينها بالاحمر. طبعا الانرجي بالجول، تنسيون بالفولت، كيو بالكولوم، والسي الكاباسيتي للكوندنساتور بالفراد. هلا بوصل للجزء ما قبل الأخير هو الجروبمون دو كوندنساتور. قلنا ممكن نشوفهم اون سيري ممكن نشوفهم اون باراليل أو اون ديريفاسيون. رح بلش بالاون ديريفاسيون. soit 3 condensateurs C1 C2 et C3 placés en dérivation. هون بحب الفت النظر لشغلة انه دايما en dérivation la tension est la même et l'intensité s'ajoute. يعني عندي الوا d'activité des intensités en dérivation أو en parallèle، وعندي الوا d'unicité de la tension. هلا إذا بروح على شق l'activité des intensités أنا بعرف إنه ال E égale Q sur T بالنسبة للكوندنساتور، يعني ال Q charge بتساوي E fois T. Donc Q et I sont proportionnels، وبالتالي مطرح ما بطبق l'activité des intensités تعتبر ال Q
كمان s'ajoute. مطرح ما بطبق الunité de l'intensité تعتبر ال Q est la même. هون لأنه en parallèle بعتبر ال E s'ajoute يعني ال Q s'ajoute. إذا في Q1 على C1 Q2 على C2 Q3 على C3. يعني ال Q total بتساوي مثل كأنه E égale E1 يعني ال E الجاي من ال A خلينا نقول بيساوي E1 plus E2 plus E3 يعني ال Q بتساوي Q1 plus Q2 plus Q3 عملا بأنه ال Q وال E sont proportionnels. هلا مطرح ال Q1 فيني أحط C fois يعني C1 fois U1 أو C1 fois U ومطرح ال Q2 C2 fois U ومطرح ال Q3 C3 fois U. بما إنه عندي unité de la tension en parallèle فيني آخد U factor commun تطلع ال Q total بتساوي C total أو C equivalent ضرب U وبالتالي C equivalent شو بتساوي؟ يعني إذا بتطلع هون Q total هي U fois C equivalent وبتساوي U ضرب C1 plus C2 plus C3. Si on simplifie par U بتطلع C equivalent هي la somme directe des capacités. يعني بمعنى آخر إذا كان عندي كذا onde condensateur en série en dérivation عفوا en parallèle كهي الوضعية la capacité équivalente c'est la somme directe des capacités utilisées. يعني إذا بدكم بالمقارنة مع الكوندكتور أوميك اشتغلت بالعكس. هونيك كنت en série اجمع ال R هون لا en parallèle بجمع C لجيب ال C équivalent. أما en série لازم نعرف إنه ال E l'intensité est la même en série بما إنه ال Q برجع بذكر هي proportionnel avec E يعني ال Q وال E sont proportionnels يعني ال Q هون est la même. راح ياخد 3 condensateurs en série l'intensité est la même يعني la quantité de charge est la même mais la tension s'ajoute. يعني إذا بيجي بقول la relativité de tension en série le UAB égale U1 plus U2 plus U3 مطرح ال U بحط Q sur C بما إنه نفس ال Q ما في داعي أقول Q1 Q2 Q3 بيكفي Q وحدة Q sur C1 plus Q sur C2 مطرح ال U2 و Q sur C3 مطرح ال U3 تطلع ال U AB بتساوي Q total على أو Q على C equivalent. طيب يعني صار فيني إذا بختزل بالQ يعني بياخد هون الQ فاكتور كومون وبختزلها مع هاي الQ بيطلع 1 sur C equivalent égale 1 sur C1 plus 1 sur C2 plus 1 sur C3 يعني تماما عكس الكوندكتور أوميك بالسري. هونيك بالR كنت اجمع مباشرة هون l'inverse de la capacité équivalente égale à la somme des inverses des capacités utilisées. يعني حتى إذا كان عندي N condensateur en série C équivalent كيف بجيبها بقول 1 sur C équivalent égale 1 sur C1 plus 1 sur C2 plus بوصل ل 1 sur Cn عقد ما عندي condensateur بالسيركل. وهون تشبيه أو رسمة أخرى بس كله بيصب بنفس الهدف. يعطيكم